استغفر الله العظيم. لا شغل لا عمل، لا من الصبح طالعين لحد الان ما استفتحنا. وين النفرات؟ وين العالم؟ وين الدنيا؟ يقولون زي رمضان وشغل اكو. وين العالم؟ وين هذا نفر؟ هذا نفر معلش ما يندار. والله هسه بس خليه اقشع نفر، الا شق الحلقة اكثر ما هو صايم واخلينه يركب. اللهم اني صايم زين نكسب خطيتهم. خلينا نفوت بهذا الفرع نرجع بلكي اكو نفرات. الله يسهل لي والاغاني. اللهم اني صايم، استغفر الله العظيم من قبل رمضان. ويا النفر يا هذا الا شق حلقة ما خلينه يعبون. وين؟ وانت اركب تعال. تعال تعال تعال، ايش فيك؟ بس تعال رجالك كوي، ما تروح كوي، ما تروح نفرات، تعال. اخي لا تلح والله ما اجي، بالله ما اجي والله. بس اركب. ما اجي لا. لحد الان ما مستفتح. يا اخي انا ايش علي؟ بس اركب. انا ايش علي؟ ما اركب والله، لا تلح اخي، غير اسخن تاكسيات. انت راح تمشي مشي؟ انا امشي مشي ولو يروح اهلي يمين، لا تلح ما اجي. اهل التاكسيات 6 ساعات ما يخالف، انا اريد اموت، انا اريد اموت، انا جمل، انا اريد اموت من العطش، ما اجي لا معك ولا مع غيرك، لا تلحون. والله اذا انزل لك. اوه بس تعال يا اخي، بس تعال، بس لحق، بس دخلك، بس اخي بس تعال، بس لحق، ما اريد لا تلح، بس نحكي نتفاهم، خلينا نتفاهم. نتفاهم. اشتغل هسه انت ايش قد ظل الاذان المغرب؟ ظل 4 ساعات. يا عفوا 4 ساعات تمشي ما عطشان انت ميت من العطش؟ لا. اللهم اني صايم، ايش المشكلة؟ اخي ليش تظل اسخن انت؟ انا ما اريد. بس اركب، داق التاكسيات يدخل لك هورنات، بس خلي يشمعوني بس اسمع، تعال والله لا تلح، بس افتح لك الباب. ما لا بس دقيقة، لا خلينا نتفاهم لحظة، ما يخالف، بدي اجي معك بس اشتغل كاوي. وين صبت تروح انت؟ على الزهور. ما يخالف بسيطة. لا لا ما اتفاهم، اخاف منكم والله، تغدرون والله تغدرون. بس احكي معك، اكو تاكسيات عندهم انترنت؟ لا. انا عندي انترنت بالسيارة. ايه ايه لحق اقتنعت لو لا؟ ايه فهمتني هسه. تبريد كله يشغل تبريد الساعة؟ لا قليل ابو تاكسي بالمواصل يشغل تبريد. قليل بس لحظة اشخد خلينا نتفاهم. بسيطة بسيطة. لا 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 الثقة، انا عندي ثقة بهالتاكسيات ولهذا. من الصبح لحد الان ما مستفتح. هو ليه ما مستفتح؟ انا اخاف. ما يخالف، بس اركب تعال. ما اركب والله، بس بس اركب. يلا افتحنا، لا تلح، افتحنا. يلا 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 اركب. ايش قصالي؟ احسن زوج لقيته اليوم، اطلع اليومي بقاسه. لا بالخير. الله بالخير اغاتاتي. حياتي. اغاتاتي. شلونك امورك؟ اغاتاتي. ايش اغاتاتي؟ لا تلح اغاتاتي بكيفي انا معود. عشنا الملحة مال التاكسيات. ليش تريد تمشي؟ يا ما انا اريد امشي بكيفي. ايش السؤال هاي مالك؟ ايش تعمل؟ حزام امان. شنو؟ ايش تعمل بالحزام الامان؟ اخاف لا اندعم. ايش هو المفروض السائق اللي يلبس حزام الامان له نفر؟ لا ما شايف لما زكي شان من يوقف المرور هون يمين ايش راح يعملوا يتحججون. ما اتذكره والله. زين انت وين صار كنت عايش؟ تلبس حزام امان ما شكلك كنت بالمواصلات. فرنسا كنت عايش، وين صار كنت عايش؟ ما عدا عوشي عيشقوني. بس ما مبين عليك. يا معود ايش ما مبين علينا؟ هذا حزام من حليتونه حتى صدقني. حلو بس ما كذا عدلوا هات. ما عدلوا ما عدلوا. لا تنخبي. يا معود روح شغل اغاني. جغ ايدك ابني. اوكي ها تبريد هذا؟ ايه لا حول ولا تقلي انت. حار نار ما يجيني هوا. ما يجي والله. هذا الزوج كشف انه ما عنده تبريد. وجغ ايدك ابني. ده هذا قاعد لا تلعب. بس خلاص الساعة انزلك. انت وين سبطيك؟ وين اهلك؟ يا رب الزهور يا معاد ما هي بكيفك، اشنو بكغوتي انا؟ كغوتك تنعل اهل السيارة؟ ايه نزلني يمك نزلني. ما انزلك يا حبيبي، لا ما انزلك، ايش انزلك على الشاقة معاك؟ على الشاقة معاك، هسه شنو نقلت لي من هذا الفرع بعد وين؟ اطلع قبل. اطلع قبل ايه. هسه على اليمين، من هوني على اليمين. اسمع يا ابني، من هوني على بيت الناس. توهمت على بالي فرع. انت ايش عندك عاد تمشي بالشارع؟ ايش يا معود ايش عندي؟ ميت من العطش. زين اعطيك انا شلون غادي تمشي الدقة ماشي كلتها هذا الطريق؟ انا 4 ساعات للفطور. اقبل انا اريد اتعب اكثر بس زعتني. ما اخذ اي ولا ابد اموت مت من العطش. التاكسيات تعرف كم تاكسي وقف لي من الصبح الى حد الان؟ امشي تي على بالك زفي خلاص زفي. الله اكبر عليكم. لا تلعب. انت هسه اسالك سؤال. اكو ابو تاكسي كم واحد دخلك هورنات؟ ما 1560. 300 و300 مليان. لا تمثل. مليان ايه. ايه لا تمثل. ايه من وقفوك اكو واحد مشغل لك تبريد؟ ايه اكو والله، ايه اكو والله، ما اعرف كم. لا تحلف الله، لا. قليل والله، اقسم بذات الله اكو والله اكو. لا هذا خلاف، هذا قعد، لا تلعب، قعد. والله اكو. هذا النفر معي يستغلنا ولدني، قعد لا نندعم. يا ابو عم شفت شعانه معود، قعد لا نندعم، قعد بصفحة. والله يعني ما تطلع الجزر الوسطية بربك اشد. انت هسه غديت على الزهور. ايه امشي رقصه، شنو السوالف؟ اكد بالموصل، اكد بالموصل. انا ما اطيق، ما اتحمل، لا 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 لا، نزلني نزلني. قعد. لا لا، نزلني نزلني. لا تخاف، ظل انت لابس حزام امان. لا لا، وين شرحتوني؟ نزلني نزلني، اخاف. اسمع، ايش بيك؟ تسمع بعد ما وصلنا وين تنزل؟ ما انا ما اليوم انت بس اقول لك الساعة ايش قد الساعة؟ بعد الساعة 3:30، ايش قد ظلوا للافطار؟ 5:30. بل ما 5:30، انت صايم؟ ايه. مبين عليك. ما عاد ودي موتوني يا معود. الافطار 7 ابني. ايه من راح يفطر يعني الساعة 3:30، راح امشيك ساعتين افررك على التبريد حتى ينقضي النهار. ينقضي النهار وجيبهم من ينقضي، الله كيف ينقضي علينا. ما ناخذ زايد منك، ما ناخذ كثير، ما ناخذ الا داخلين هالبنزين، هالبنزين مال الموصل. والله ان شاء الله البنزين مالتك يخبط ابي موسيقى السيارة. بينت. لا لا تشتغل موسيقى السيارة طط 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 طط. هي قبل. اسمع هسه انت تسمع. هاي من وين يجيبون هذا البنزين خليه؟ والله هذا البنزين اصلي بنزيننا احنا، ماكو منه. ايه هذا تعرف شنو؟ انا اقول لك شنو هذا البنزين. البنزين يصفون بالمعامل مال التصفية. ايوه يجيبون لنا هذا. لا لا يقولون لا ابدا، شو بالاخير مو راس الدست شرط. ايه راس الدست هاي عندك التمه من. لا لا مغقه. فهي يقولون يعني انه هذا للموصل هذا. يعني ايه فايش يعملون بينهم؟ مكان ما يخلون بنزين يبولون بالهذه. تهلل السيارة بالضبط. لا لا حتى صيام ما تصوم. لا لا ورطاط رطاط رطاط، ايش كنت تعمل؟ حتى صيام ما تصوم. ايش الصوم؟ عايش الصوم معود. بس السيارات ما نطلع خارج العراق، خارج الموصل كلها صايمين. حتى بلا رمضان السنة كلها صايمين. لا لا ولا ترقص ولا تغني ولا هلا. اللهم اني صايم نسيت، استغفر الله العظيم. ايه طبعا هذا النفر خوش زوج، اليوم راح اخذ منه 15,000 واطلع اليومي واطلع على البيت. يمكن عاد اسمع شيء، يمكن عاد اسمع شيء. لا يا ما ينفع تحكي بقلبك. يمكن لا لا والله ما مرتاح لك من اول ما مشيتك والله. انا اليوم بس اقول لك انت اليوم رزقي. ايه رزقي ورزق عائلتي. ايش من هذا؟ رزقي ورزق my فاميلتي. my فاميلتي. ايه فاميلتي ما فاميلتك. ايه لا فاميلتي انا. لا فاميلتي. ايش شيء خلي انت ايش تشتغل اول مرة؟ يا معود ايش تشتغل؟ وينك الشغل؟ وحتى يعني ماكو شغل عادي. جيبك ثقيل يا معود، دايما جيبي ثقيل، دحك بطروني مشقق. بس حلو هذا موديله هسه. يا معود دايما موديله هاي. هسه دحق دحق هسه انت، احنا هسه تقريبا راح نصل الزهور. ايه ايه وين صباح تنزل؟ والله بالزهور. ما على الاقل لك خليه يفررك معي لا هسه اطلع قبل على البيت. هسه اطلع هالشكل على اليسار. هالشكل شنو؟ هالشكل على اليسار. هالشكل على اليسار؟ اي لا تتعلم انت من حالك الطريق. هالشكل على اليسار، اسمع دحق هذا بربك هذا شلون عيشي هاي؟ استلم السواق واستلم وريكب يمك وما لابس حزام امان، دخل لنفسك زي ما تلبسني حزام امان. استغفر الله العظيم. ما يلبس حزام امان، بس انت ما مبين عليك عيش بالموصل. يابا وقفني هذا يمك يستر عليها الاخت. اليوم اطلع الكوي مالتي وارجع على البيت، ما مستفتح. ما ليش قد لي على افتر على نفر ماكو. استغفر الله العظيم. ما يخالف ما يخالف. يابا فوت من هذا الفرع الخاطر، والله بقى اريد اصل. خلي انت لا تخلي كل شوية يمين يسار. فوت من هذه فوت النعل. هسه طلع بيك كل والله انت والله معود. حسبي الله. انت ليه قاعد هالشكل؟ يابا تبريد ما يجي، انت تخلي تبريد ايش فيها؟ وين الواي فاي؟ الواي فاي وينه؟ تبريد درجه. الواي فاي وينه؟ صار لي 8 ساعات اريد اكلمك ما يفتح الوهالي، ما يفتح ما يفتح. يعني الواي فاي هذا مشايل كلاش. اين كلاش؟ هاي لعبه اسمها كلاش. لا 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 اسمها كلاش ما عاد تلعب. من جدي وجدك يسموها شحاطه. ايه معاد لا كلاش عاد تشتغل ولا ابد. انت الساعة لا كلاش ولا طاق. لا ما من الساقي. والله ما اعطيك عبوة التايرات كنفحم. لكن على القصد دعبوه. لا ما على القصد دعبوه. لا اخوي لكن نزلني هوني نزلني هوني لكن ما بس احكي لك بس نزلني. هسه انت اذا تغسل التايات تفوت بيها مخاضه؟ افوت على القصد. تايات مشكلة نزلني هوني نزلني. لا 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 بس اصوره من التايات. لا لا مشكلتك نزلني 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 نزلني. لا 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 لا. انت وين صبيتك؟ وين صبيتك؟ لا هسه من ذاك الفرع من ذاك الفرع عبغت الساقي هذا من الساقي يلا ابغى منه ابغى منه ابغى منه مشكلتك. استغفر الله العظيم ابغى منه اخوي. انزل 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 كي ما جيب الكاوي جيب الكاوي. ايش تريد؟ جيب الكاوي واح ولي. ايش تريد؟ جيب 15. تعال ايش بيك اجيب 15. خمس تنطيك. تعال ايش تعمل؟ لا نعطيك. انا ماسكها والله الساعة ديك على الجيش. دقيقة لحظة. اسمع ماسكك انا من ايدك. بس دخل. 15000 دينار اريد، هاي ساعتين عاد افتر معاك انا، عرفت؟ خب خليني اطلع لك الجزء مالتي بس ايش بيك انت؟ يلا ايش بيك انت؟ بينو ربع 250 دينار بينو بينو عشان ما أبي. الله بينو. ما ابي زين انت لك عليش؟ انت لحيت علي. افتر قاعد. تعال تعال وين اهلك؟ ويصل؟ وين؟ تعال ويا ابا الكوي. راحت الكوي راح النفر قلنا هو زوج طلعنا احنا الازواج. راح الزين.